في الطب ليس كل اكتشاف كان مقصودا. أحيانا العلماء يبحثون عن علاج لمرض معين، لكن الجسم يجيبهم بشيء آخر تماما، شيء لم يكن في الحسبان، شيء لم يكن في الخطة. دواء صنع للقلب ينتهي به الأمر يعالج شيئا مختلفا تماما، وآخر صنع للسكري ليصبح لاحقا حديث العالم في إنقاص الوزن. السؤال ليس كيف حدث هذا، السؤال الحقيقي: كم مرة جسم الإنسان يكشف لنا أسراره لكننا لا نلاحظ؟ في هذا الفيديو لن نتحدث عن أدوية فقط، بل عن لحظات غيرت اتجاه الطب بدون قصد. الفياغرا، حين كان الفشل هو الاكتشاف. في أواخر الثمانينيات كانت شركة فايزر تبحث عن حل لمشكلة مزعجة جدا: آلام الصدر وضعف تدفق الدم إلى القلب. الهدف كان واضح: توسيع الأوعية الدموية وتحسين الدورة الدموية. كل شيء كان يبدو علميا ومنطقيا حتى بدأ المرضى باستخدام الدواء، لكن النتائج لم تكن كما توقعوا. لم يكن هناك تحسن كبير في الذبحة الصدرية. بمعنى آخر، التجربة كانت تقترب من الفشل. لكن في نفس الوقت بدأت تظهر ملاحظة غريبة: شيء لم يكن ضمن الأعراض المتوقعة ولا حتى ضمن قائمة الآثار الجانبية المهمة. الرجال بدأوا يلاحظون تحسناً واضحاً في الانتصاب. في البداية لم يكن الأمر محور اهتمام، لكن مع تكرار الملاحظة بدأ السؤال يتغير: هل هذا عرض جانبي أم اكتشاف حقيقي؟ وهنا تغير كل شيء. الدواء الذي لم ينجح للقلب نجح لشيء آخر أكثر انتشاراً وتأثيراً، وهكذا ظهر فياغرا إلى العالم، ليس كدواء فشل، بل كواحد من أشهر الأدوية في التاريخ. الغريب أن الجسم لم يخطئ، هو فقط كشف استخداماً آخر لم يكن أحد يبحث عنه. أوزمبيك، حين لم يعد السكري هو القصة. في البداية لم يكن أحد يتحدث عن خسارة الوزن، كل التركيز كان على مرض واحد: السكري. كان العلماء يحاولون فهم كيف ينظم الجسم السكر بعد الأكل، كيف يعرف متى يفرز الإنسولين ومتى يتوقف. وخلال هذه الرحلة تم اكتشاف هرمون اسمه GLP-1، هرمون بسيط في فكرته لكنه ذكي جدا في تأثيره. يجعل الجسم يفرز الإنسولين عند الحاجة ويبطئ حركة المعدة ويعطي شعورا بالشبع. هنا بدأت الفكرة: ماذا لو استطعنا تقليد هذا الهرمون؟ وهكذا ظهر دواء مثل أوزمبيك. في البداية نجاح واضح في ضبط السكر، لكن بعد فترة بدأ المرضى يلاحظون شيئا آخر: وزنهم ينخفض بشكل تدريجي وبشكل مستمر، ليس لأنهم قرروا الحمية، بل لأن رغبتهم بالأكل تغيرت. وهنا بدأ التحول. الدواء لم يعد فقط للسكري، بل أصبح محور حديث عالمي عن السمنة. لكن القصة الأعمق ليست في الوزن، بل في فكرة أن هرموناً واحداً يمكن أن يؤثر على الشهية والدماغ والالتهاب وربما سلوك الإنسان نفسه. السؤال الذي بدأ يظهر: هل كنا نقلل من دور هذه الهرمونات طوال الوقت؟ المينوكسيديل، حين ينمو الشعر من حيث لا تتوقع. في الخمسينيات كان الهدف مختلفاً تماماً: دواء لعلاج قرحة المعدة، لكن لم ينجح. تم تجاهله كأنه تجربة لم تكتمل. ثم عاد لاحقاً، لكن هذه المرة لعلاج ضغط الدم، وكان فعالاً. لكن مرة أخرى ظهرت ملاحظة غريبة: المرضى بدأ شعرهم ينمو بشكل أوضح، ليس فقط الرأس، بل أحياناً في أماكن أخرى أيضاً. في البداية كان هذا مزعجاً للبعض، لكن العلماء رأوا فيه فرصة. هل يمكن تحويل هذا الأثر الجانبي إلى حل لمشكلة يعاني منها الملايين؟ وهكذا تحول الدواء إلى علاج للصلع. ظهر مينوكسيديل، ولكن هذه المرة بشكل موضعي. الغريب في القصة أن الشعر لم يكن يوما هدفا، لكن الجسم استجاب بطريقة كشفت وظيفة جديدة. كأن هناك مسارات داخلنا لم نكن نعرف أنها مرتبطة ببعض: ضغط الدم وبصيلات الشعر.
علاقة لم يكن أحد يتوقعها. البوتوكس من اضطراب عصبي إلى تجميل. في البداية لم يكن هناك أي شيء له علاقة بالجمال. الحديث كان عن اضطرابات عصبية، تشنجات عضلية، مشاكل في حركة العين، وكان الحل مادة تستخرج من بكتيريا، مادة تعمل بطريقة دقيقة جدا، تمنع الإشارة العصبية من الوصول إلى العضلة فتسترخي. هكذا بدأ استخدام بوتوكس، لكن مع الوقت لاحظ الأطباء شيئا مختلفا. الجلد فوق هذه العضلات أصبح أكثر نعومة، التجاعيد خفت. لم يكن هذا الهدف، لكن النتيجة كانت واضحة. ومن هنا بدأ استخدام جديد تماما، ليس لعلاج مرض بل لتغيير مظهر. لكن القصة لا تنتهي هنا. لاحقا تم استخدامه للصداع النصفي والتعرق الزائد وحتى مشاكل في المثانة. دواء واحد يتنقل بين مجالات مختلفة، كأن تأثيره أوسع مما كنا نظن. الثاليدومايد، الوجه المظلم للصدفة. ليس كل اكتشاف جميل. في الخمسينيات تم تقديم ثاليدومايد كحل بسيط، مهدئ للنوم وعلاج لغثيان الحمل. بدأ آمناً وبدأ مثالياً، لكن الحقيقة كانت مختلفة. آلاف الأطفال ولدوا بتشوهات خطيرة، وهنا تحولت القصة إلى واحدة من أكبر الكوارث الطبية. تم سحب الدواء واعتبر مثالاً على خطورة التسرع. لكن بعد سنوات عاد للظهور، ليس بنفس الشكل ولا بنفس الاستخدام، بل تحت رقابة صارمة لعلاج أمراض معقدة مثل بعض أنواع السرطان. القصة هنا ليست عن نجاح، بل عن درس، أن الصدفة قد تكشف فائدة وقد تكشف خطراً، والفرق في كيف نتعامل معها. الميتفورمين هل يقترب من سر الشيخوخة؟ من بين كل هذه الاكتشافات ربما هذه الأكثر هدوءاً. ميتفورمين معروف اليوم كدواء للسكري، لكن بدايته لم تكن كذلك. تم استخدامه لأغراض مختلفة، منها الملاريا وحتى العدوى، ثم استقر كعلاج فعال لتنظيم السكر. لكن القصة لم تتوقف. في السنوات الأخيرة بدأ الباحثون يلاحظون شيئاً غريباً. الأشخاص الذين يستخدمونه يبدون أقل عرضة لبعض أمراض التقدم في العمر، ليس لأنه يعالج الشيخوخة، لكن لأنه يؤثر على مسارات داخل الخلايا، الطاقة، الالتهاب، التمثيل الغذائي. وهنا عاد نفس السؤال: هل يمكن لدواء بسيط أن يغير طريقة تقدمنا في العمر؟ لا توجد إجابة نهائية بعد، لكن الفكرة نفسها تفتح باباً كبيراً. الخلاصة: كل هذه الأدوية لم تبدأ كما نعرفها اليوم. بعضها فشل ثم نجح بطريقة مختلفة، وبعضها نجح ثم كشف جانباً لم يكن محسوباً. السؤال: كم شيء داخل أجسامنا ما زلنا لم نفهمه بعد؟ وكم أثر جانبي قد يكون في الحقيقة بداية اكتشاف جديد؟ خليني أسألك، هل تعتقد أن الأعراض الجانبية مجرد آثار غير مرغوبة؟ أم أنها أحياناً رسائل ذكية من الجسم لم نفهمها بعد؟ اكتب لنا رأيك في التعليقات. تنويه طبي: هذا الفيديو يقدم معلومات طبية عامة لأغراض التثقيف فقط، ولا يعتبر بديلاً عن الاستشارة الطبية المتخصصة. لا تقم باستخدام أي دواء مثل أوزمبيك أو فياغرا أو غيرها بناء على هذا الفيديو دون مراجعة طبيبك. كل جسم يختلف عن الآخر، وما يناسب شخصاً قد لا يكون مناسباً لغيره. بعض الأدوية المذكورة قد تكون لها موانع استخدام أو تداخلات دوائية خطيرة. صحتك مسؤولية، والقرار الصحيح يبدأ بمعلومة موثوقة ومشورة طبية مباشرة. وإذا هذا النوع من المحتوى بهمك، قصص طبية حقيقية واكتشافات غير متوقعة، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، لأن القادم قد يغير نظرتك لجسمك بالكامل. وإلى أن ألقاكم بالفيديو القادم، دمتم في رعاية الله.